ازيكم يا حبايبي؟ يا رب تكونوا بخير. صلوا على رسول الله. النهارده معانا بقى سمك. طبعا البعض مننا بيحبه، في ناس كتير ما تعرفوش. بلاميطه. البلاميطه دي انا بعملها جميله خالص، ما بتتفرقش عن اللحمه، بس ده سمك والتاني لحمه طبعا. هي معايا كده، انا طبعا لسه مطلعاها دلوقتي، لسه جايه من الشغل ومطلعتها من التلاجة، هي لسه متلجه. تمام، هحطها على طول وهشتغل على طول. انا كده شغلت النار اهو. حطيت هنا ميه، وهحط هنا معاكم شرايح ليمون كده و شويه بهارات، كمون وشطه وملح. تمام، انا الميه دي كلها كبها. وطبعا حطيت هنا شرايح طماطم وشرايح كمان بصل. هسقط كده اللحمه معايا دي، وهسيبها من غير ما اغطي عليها تسخن كويس يعني يعتبر نص سلقه كده. وبعد كده هكب ميتها، وهقول لكم هنعمل ايه خطوه بخطوه. الطريقه دي جميله خالص، ما بيبقى لهاش ريحه خالص. طبعا السمك الناس اللي عارفه السمك ده بيبقى له ريحه زي الزهامه كده. الطريقه دي ما بتخلوش ليه ريحه خالص. طبعا انا حطيت شويه شطه وفلفل وكمون وبس، ملح بس، ما فيش غير كده. وطبعا شرايح ليمون وطماطم وشرايح بصل. تمام، ومش هغطي عليها، هسيبها بقى تغلي غلوتين 3 كده، وبعد كده هنقول هنعمل ايه تاني. خلاص كده يا بنات. طبعا احنا عارفين السمك ده ما بياخدش وقت خالص في التسويه، لان هو اصلا السمك ملوش روح. احنا بس بنسلقه علشان لو في زهامه ولا حاجه تروح منه. تمام، انا كده خلاص المعلقه دي مهمتها خلصت معايا. تمام، هجيب بقى مصفى زي دي كده، وهطلع السمك ده كله من الميه، واحطه في طبق يهدى شويه بالشكل ده كده. وهكب الميه الجميله اللي معايا دي، اللي خلاص مهمتها كده خلصت معايا. يعني بتقعديها قد ايه مدى؟ يعني بتاع 10 دقايق او 5 دقايق بالكتير. لا، هو 5 دقايق، لان هو السمك ده ما بيستحملش يعني نار كتير. خلاص كده بالشكل ده معايا اهو. تمام، هحط بقى انا بنات حطيت زيت كده في المقلايه. هنزل بقى بس لما الزيت يسخن. انا لسه حاطه السمك دلوقتي يا بنات، معلش الفيديو فصل مني. وده كان شكله هو بيتحمر، هتحمريه كده بالشكل ده كده. خلاص كده يا بنات، حطيت حل على النار اهو. خلاص المقلايه خلصت، وطبعا انا حمرت خلاص، خلصت اهو. طبعا الزيت اللي انا محمره فيه هنزله كده في الحله. تمام، لان هي ريحتها كانت ريحتها حلوه، ما فيهاش اي ريحه وحشه ان انا ما احطش الزيت. وهكمل الزيت. هنزل بقى يا بنات بالبصل. بس كده يا بنات، قربت خليه داخله في لان انا بحمرها لما تبقى بني. تمام، انا قلت ايه رايكم بقى لما نحط البهارات اللي انا بعملها مع بعض في الطبق؟ اسهل واحسن، حتى عشان تعرفوا انا حطيت ايه. هنا معايا بهارات اهي، بس البهارات دي بتاعت بطاطس، طعم بطاطس. تمام، ومعايا فلفل وكمون بس مع بعضه، فلفل وكمون مع بعضه، يعني مش كل حاجه لوحدها. طبعا انا معايا مرقه اهي، مرقه بودره، وده ملح، دي معلقه كاري، معلقه دي طبعا ال7 بهارات، بس انا حاطه نص معلقه بس. دي سنه شطه صغيره كده. خلاص كده يا بنات، البصله قربت، بس انا لسه معايا البهارات اهي. تمام، هحط برده شويه كزبره. طبعا خلاص البصله معايا خلاص
انا هحط شويه ميه صغيرين خالص. وهقول لكم انا بحط الميه دي ليه. شايفين يا بنات انا حطيت الميه، بق الميه ده بيسوي لي البصله وبيخليها مستويه وما تطلعليش فوق وش الميه وانا بعمل المدفونه بتاعت السمك. انا هحط البهارات الجميله دي كلها هنا مع البصله، وهحط بقى شويه طماطم حلوه كده، يعني طماطميتين كده مخلوطين بس. كده يا بنات انا حطيت الميه لسه، حتى كمان الميه ما غليتش، الكاميرا معرفش فصلت مني ليه. هحط طبعا الدنيا جو حر خالص، هحط طبعا السمك معايا وهسيبه شويه في الكلام الجميل اللي انا حطيته ده. طبعا انا حطيت الطماطم وحطيت كل حاجه حلوه اهي قدامكم، ودي كانت شكلها معايا. هسيبها بقى تغلي غلوتين كده عقبال ما اغسل الرز، وهقول لكم هنعمل ايه حلو معانا. خلاص كده يا بنات هي الميه غلت اهي، انا هنزل بالرز. خلاص كده يا بنات نزلت بالرز اهو بالشكل ده اهو. وطبعا انا شلت شويه ميه من العقد ده علشان العيال بيحبوا الشرب زي شوربه كده، تمام. وهحط السمك الجميل ده فوق الوش. طبعا انا شلت السمك. بصوا يا بنات ده الطبق بتاعي بالشكل ده اهو. خلاص خلص، يا رب ان شاء الله باذن الله يكون عجبكم اهو. ده الطبق الرئيسي اهو. وطبعا انا طلعت منه شوربه اهي بالشكل ده، والمخلل اهو. وتعالوا اتغدوا معانا، الف هنا على قلوبكم، واشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. وما تنسوش تصلوا على النبي عليه الصلاه والسلام.